أهلا بيكم في قناة عجائب. النهاردة هنحكي لكم واحدة من أغرب وأبشع قصص الرعب اللي ممكن تسمعها. قصة عن بيت الكل بيخاف يقرب له، واللي بيدخله عمره ما بيخرج زي ما دخل. استعد، لأن اللي هتسمعه مش مجرد قصة. في قرية نائية بين جبال الصعيد كان في طريق ترابي محدش بيمشي فيه غير قليل، ومعظمهم بيتفادوه بعد المغرب. الطريق ده بيوصل لحاجة اسمها المنزل رقم 6، بيت قديم مبني بالحجر متغطي بالغبار والطين، كل نوافذه مقفولة وسطحه متهدم من سنين. البيت ده اتقفل من أكتر من 30 سنة بعد حادثة مرعبة حصلت فيه. عيلة كاملة اختفت في ليلة مطرها موقفش، والرعد فيها كأنه بينادي بأساميهم. جيرانهم سمعوا صريخ، لكن لما الشرطة دخلت ما لقوش أي جثة ولا حتى نقطة دم. البيت فاضي بس كأن حد لسه ساكن فيه. الناس في القرية بدأوا يتهامسوا، فيه اللي قال إن البيت مسكون، وفيه اللي قال إن الأطفال الثلاثة اللي اختفوا بيظهروا في المرايات وقت الفجر، وفيه اللي أقسم إنه سمع حد بينادي عليه بصوت أمه من جوه البيت وهي أصلا ميتة. طارق، صحفي شاب من القاهرة عنده شغف بالرعب والتحقيقات الغامضة، سمع القصة وقرر يروح يصور تحقيق خاص لقناته على اليوتيوب. وصل للقرية، قابل العمدة والناس رفضوا يساعدوه. قالوا له البيت ده ما ينفعش يتقرب له، اللي جواه مش زينا. لكن هو ما اقتنعش. معاه كاميراته وبطارياته وأجهزته، طلع على المنزل رقم 6. السماء كانت مغيمة وكلب عوى من بعيد كأنه بينبه. أول ما دخل البيت حس إن الهواء بارد فجأة، رغم إن الجو بره حر نار. التراب مغطي الأرض، بس العجيب إن في آثار أقدام صغيرة ماشية ناحية السلم. الكاميرا كانت بتسجل كل حاجة. وصل للصالون، لقى صورة كبيرة متعلقة على الحيطة. الصورة فيها أب، أم، و3 أطفال، لكن فيها حاجة غلط. الطفل اللي على اليمين عينه كانت مش طبيعية، كأنها بتتحرك مع الكاميرا، بتبصله في كل اتجاه. طارق بدأ يسمع أصوات، همسات، ضحك أطفال. طلع السلم للدور الثاني والضوء بدأ يختفي، بقى يمشي على ضوء الكشاف. دخل أوضة الأطفال، الحيطان مليانة رسومات، مش رسومات عادية، وشوش مشوهة، عيون بتنزف، وكلمة مكتوبة بالعافية كأنها محفورة بظفر: ساعدونا. وفي ركن الأوضة لقى دمية مكسرة وشعرها واقع، لكن عينيها كانت سليمة، وسمعها بتضحك. دمية ضحكت، بس كان متأكد الصوت جاي منها. لما رجع للصالون، الصورة على الحيطة وقعت واتكسرت والزجاج انتشر على الأرض. بس في وسط الكسر لقى صورة جديدة، مش دي اللي كانت متعلقة، كانت صورة حديثة فيها هو. طارق اتجمد في مكانه وبدأ يسمع صريخا جاي من القبو. نزل بهدوء، كل خطوة بتصدر صوت تقطع في الخشب. فتح باب القبو، ريح خانقة، ريحة رطوبة وعفن وظلمة سودة. ومع ذلك دخل. فلاش الكاميرا نور لحظة وشاف حاجة، حد واقف في آخر القبو، ظهره ليه وشعره طويل، هدومه مقطعة، وبصوت خافت قال: انت اللي جيت بدلنا؟ طارق صرخ ووقع على الأرض، حاول يهرب لكن الباب اتقفل وراه. الكاميرا فضلت تسجل لآخر لحظة، صوت صريخ، خطوات، همسات، ثم صمت. بعد 3 أيام الكاميرا اتلقت قدام البيت، لكن من غير أي أثر لطارق. بس الفيديو اتسحب تلقائيا من الكاميرا واترفع على قناته كأنه اتبعت لوحده. والأغرب إن الفيديو بيزيد طوله كل يوم، وبيتسجل فيه مشاهد جديدة رغم إن الكاميرا ما بقتش معاه. كأن البيت نفسه بيكمل الحكاية. لو ناوي تروح تصور مكان مهجور، اتأكد إنك اللي ماسك الكاميرا، مش العكس.
دي كانت قصة المنزل رقم 6. لو عايزين تعرفوا باقي الأسرار متنسوش تتابعونا وتفعلوا الجرس علشان اللي جاي أبشع.